اللهم إنا نسألك في هذا العام خيرا وعطاء ورزقا واسعا وفتحا كبيرا علينا وعلى أولادنا وعلى أحبابنا. اللهم اجعل العام الجديد عام بركة علينا وعلى المسلمين. اللهم اجعله عزا للإسلام والمسلمين. اللهم اجعله فتحا علينا وعلى أولادنا. اللهم اجعله خيرا كثيرا وعطاء كبيرا ورحمة واسعة. اللهم أنت الواسع فوسع علينا، وأنت الكريم فأكرمنا، وأنت الرزاق فارزقنا. اجعل الخير كله يجري بين أيدينا. آمين آمين.